بدي اياكي تعطيني احساس شجرة. شجرة؟ يعني بدي اياك تحسي حالك شجرة. بس استاذ انه عن جد يعني انه الشجرة جامدة، يعني انه كيف بدي اعطيك احساس شجرة؟ لانها جامدة بدي اياكي انت تعيشيها، بدي اياكي تكوني الشجرة حامله على اغصانها تفاح، وهالتفاح تقيل عم بيخلي الاغصان تنزل على الارض. فخامة. هلا بدي اياكي تعطيني احساس عمود كهرباء على الاوتوستراد، سيارات رايحين جايين من حواليه وهو خايف، خايف يخبطوا فيه. برافو برافو، هيدي هي.